تتذكر هالمشهد من الطفولة لما حدا من رفقاتك أو يمكن أنت عملت اللوحة البصرية التالية. Charming I know. هلا هي حركات أولاد، بس هي بتعبر عن حالات بنعيشها نحن كبالغين يوميا لما بنتقصد بأنه نتجنب معلومة معينة. اليوم نحن عايشين بعصر الإنترنت، عصر المعلومات متوفرة فيه بشكل خيالي وإعجازي بالنسبة للناس اللي عاشوا قبلنا من 50 سنة بس. لو رحنا لعند حدا منهم بآلة زمن وحكينا له عن كل هالأجهزة وكل هالبيانات المتوفرة بسهولة لنسبة هائلة من البشرية، بجوز كان رح يتصور بأنه بهالمستقبل البشر فورا رح يتفقوا على كثير من الأمور المهمة، لأنه يلي عنده معلومة غلط بشكل أو بآخر رح يطلع من المصادر الجيدة على المعلومات المخالفة لتصوره الخاطئ، وبعد شوية أخذ ورد رح يتفاعل معها ويحدث يعمل أبديت للاعتقاد تبعه. هلا هالافتراض تبع صديقنا من الماضي بتجاهل ملا شوي من خصائص وحركات الدماغ البشري لما بيتفاعل مع معلومات بتخالف معتقداته المخزنة فيه مسبقا، ومنها عدة اشياء حكينا بحلقات سابقة عنها. بس الشيء اللي رح نحكي عنه اليوم هو على مستوى مميز شوي، واللي هو بخص استعدادنا اساسا بانه نطلع على معلومات حول امور نحن ما بنحب نشك فيها اصلا. هذا ما يسمى Active Information Avoidance، تجنب المعلومات المتعمد. كيف بتعرف اذا انت قدام حالة من الأكتيف انفورميشن افويدنس؟ في ثلاث شغلات، اذا لقيتهم كلهم معناها هذا اللي عم يصير. اول شيء معرفتك بانه المعلومات ممكن تكون ذات فائدة او ذات استخدام قابلية للاستخدام إلك. ثاني شيء معرفتك انه المعلومات موجودة، ما انه والله لازم تخترع شيء لحتى تكتشفها مثلا. ثالث شيء انه يكون من السهل الحصول عليها، رخيصة او مجانية، او حتى انه يكون تجنبها بكلفك مصاري مثل ما رح نشوف بالتجارب بعد شوي. طيب هي فينا نسميها الخصائص تبعه اذا بدك. واكيد انت هلا عم تتساءل ليش الواحد ممكن يعمل هيك شيء غير عقلاني، معلومات مؤثرة ممكن تفيدني، ليش لا اتجنبها عن قصد؟ قبل ما نوصل لهالجواب لازم نحكي شوي عن الاشكال الدارجة اللي ممكن تاخذها هالظاهرة، وتم التحقق منها بدراسات مخبرية. عندك بالاول التجنب الفيزيائي المباشر، مثل ما يسمى اثر النعامه ذا اوستريتش افكت، بعيدا عن الدقه البيولوجيه للتشبيه تبع الاوستريتش. مثلا لما بتكون الستوك ماركت داون، يعني لما بسوق الاسهم بيكون بانخفاض، المستثمرين يلي ممكن يكونوا خسروا مصاري بهالتراجع تبع السوق، احتمال بانه يفتحوا حساباتهم بهذه الفتره بيكون اقل بكثير من الايام يلي بتكون فيها الماركت طالعه. وكل ما كان الحدث ذو اثر اكبر، يعني كل ما كانت الخساره او الربح المحتملين كبار، كل ما زاد اثر النعامه هذا. ممكن كمان يتمثل تجنب المعلومات بتحويل او صرف الانتباه عنها، مثل انه مثلا الواحد بيقرا مقاله بمعلومات معينه بعدين يقرر بشكل واعي انه ما بده يفكر فيها، هيك بيقول لحاله هالفكره بتوجع الراس بلاها. بدراسه ذكيه ومهضومه حول هالموضوع جابوا تسجيلات صوتيه لخطابات مختلفه، بعضها كان بيربط التدخين مع السرطان وبعض الاخر كان بيرفض هالرابط، او خطابات مع المسيحيه وخطابات ضدها. وكان لما يشغل المشترك بهالتجربه كل خطاب يسمع معه ضجيج، بس في يضغط زر قدامه بشكل متكرر ليلغي هالضجيج مشان يتسمع بشكل افضل واصفى. وفيك تتوقع بقى انه كان الاحتمال اقل بوضوح عند المدخنين بانه يفقسوا الزر ليتسمعوا منيح على تسجيل بيربط التدخين بالسرطان. ونفس الشيء كل ما كان المشترك متدين وبيصلي اكثر، كل ما كان قل احتمال استخدامه للزر يلي بيلغي الضجيج مع التسجيل اللي فيه حكي بهاجم او لنقول ضد المسيحيه. وعلى سيرة التدين، ثالث شكل لتجنب المعلومات المتعمد هو التفسير المنحاز biased interpretation، وبعتقد هي واضحة ما بدها أمثلة. بس آخر تشكلين لهالظاهرة بعتقد رح تشوفوا المثيرين للاهتمام ملا شوي. بدراسة ب 2012 جابوا المشتركين وقالوا لهم التجربة اليوم بتخص اختبار أداء، وهو جزئين، اختبار استيعاب واختبار حل مسائل. هي بالاول القواعد الاخلاقيه الناظمه للتجارب العلميه هون بالجامعه والطلاب المشاركين فيها وهيك اشياء، اطلعوا عليها منيح لانها راح تكون جزء من اختبار الاستيعاب. وبعدين اخذوهم يعملوا الاختبار الثاني اللي هو حل المسائل، يلي صمموه بطريقه انه المشترك يستنتج بانه فينه يغش بلا ما ينكشف. وطبعا هني مشرفي التجربه عندهم طريقه ليعرفوا اذا غش فعلا ام لا، ولكن هو ما بيعرف. وبالفعل بعض المشتركين غشوا. بعدين جابوهم وعملوا لهم مثل تسميع او اختبار ليشوفوا قديش بيتذكروا من القواعد الاخلاقيه يلي طلعوا عليها بالاول. بالنتيجه الناس يلي غشوا كانوا بوضوح اقل قدره على استرجاع وتذكر الكود الاخلاقي مقارنه بالمشتركين يلي ما غشوا. هذا اسمه motivated forgetting. تجنب المعلومات المتعمد هون تمثل بانه الشخص عن جد ينسى قواعد اخلاقيه ممكن تخليه يحس بالذنب او بشيء سلبي حيال قيامه بفعل معين. واخر شكل بهالفقره اسمه سيلف هانديكابينج، يعني اعاقه الذات. واذا بدك شيء واحد لتصفه في بعد هالحلقه اصفهم بالتجربه التاليه. بيعطوا مشاركي التجربه اختبار يحلوه، نصهم بياخذ اختبار قابل للحل بس النص الثاني بياخذ اختبار تعجيزي. بعدين بيعطوهم تقييم الحلول تبعهم،
هالتقييم اللي انعطى ما كان حقيقي وما انه مبني على شغل كل واحد منهم فعلا، بل في منه هدف هلا رح نشوف شو هو. بعدين الباحثين بيقولوا لك المشترك هلا بقى اجى دور الاختبار الثاني، بس قبل ما تاخده معنا هون عقار دواء بيحسن الاداء الذهني، ومعنا دواء ثاني بيضعف الاداء، ولازم تاخذ واحد منهم قبل ما تبدا الاختبار الثاني. اي واحد منهم بتحب تاخذ؟ مجموعه المشتركين اللي كان الاختبار الاول تبعهم تعجيزي وحصلوا على نتيجه تقييم جيده، فضلوا ياخذوا الدواء يلي بيثبط وبيضعف من الاداء، وهن المجموعه الوحيده يلي اختاروا هيك. يعني لما انا بعرف بانه الاختبار كان صعب وشفت اني عملت فيه منيح بطريقه ما، بدي اخذ دواء يضاعف ادائي بالفحص التالي، مشان اذا ما عملت منيح بهالاختبار الثاني اقنع حالي انه السبب بسوء الاداء هو الدواء يلي اخذته، وهيك بكون اتجنبت معلومات باني الغيت احتمال السيناريو يلي ممكن يؤدي لشكي بقدراتي. طب ليش نحن بنعمل هالشيء؟ معلومات ممكن تفيدنا، ليش لنتجنبها عن قصد؟ كثير من الاسباب بخص المشاعر، ونحن كبشر عندنا خيار وفقوس بالمشاعر، يعني في مشاعر بنحب نزورها وتزورنا، وفي مشاعر من فئه ثانيه ما لنا كثير صحبه معهم. لهيك ممكن نمارس تجنب المعلومات المتعمد اذا كان هالشيء بيعني بانه نسكر الباب يلي ممكن تدخل منه هالمشاعر من النوع الثاني. مثلا اذا انا قللت عقل واشتريت ايفون بعد ما كنت اخذ بعين الاعتبار اكثر من جهاز، وكان منها جهاز سامسونج ومنها جهاز الايفون يلي اشتريته، الدراسات بتقول هون اني بعد ما اشتري الايفون في احتمال كبير اني مارس تجنب المعلومات المتعمد. شو الشعور اللي بكون عم اتجنبه هون؟ الندم. اذا بعد ما اشتريت الايفون لقيت بانه السامسونج اللي ما اشتريته في ميزه بتهمني وما عندي اياها بالايفون، رح احس بالندم شوي. هلا الدراسه انعملت على السيارات مع التليفونات، بس انه انا عم سهلها عليك وعم خليها بتناسب جيلنا يعني، وانا ما كثير بفهم بالسيارات. هدف اخر مهم من الظاهره اللي بنحكي عنها اليوم هو الحفاظ على التفاؤل. مثلا في اشخاص بيكونوا تحت خطر الاصابه بمرض اسمه اتش دي. القصه بانه هدول بيكون واحد من ابويهم، يعني يا الام يا الاب عنده اتش دي، فهدول الجماعه في احتمال 50% يكونوا مصابين بالمرض ويموتوا بعمر ال 60 تقريبا بسببه، وفي احتمال 50% انهم اصحاء وفيهم يعيشوا حياه عاديه. من اكثر من 20 سنه في فحص جيني رخيص وسريع نسبيا قادر يعطي نتيجه قاطعه اذا الشخص معه اتش دي ولا لا. مع ذلك أقل من 10% من الناس اللي بخطر الإصابة بيعملوا هذا الفحص. فكر فيها شوي، بعمر معين وانت قاعد عم تجمع مصاري لتقاعدك مثلا، او ناوي تجيب اولاد مثلا، بتفرق معك كثير معرفة اذا معك مرض بيضمن انك رح تموت بعد 10 سنين، او انه لسه قدامك عدد السنوات المحتمل نفسه تبع اي شخص اخر سليم صحيا عموما. وثبت انه يلي ما مفحوصين منهم القرارات يلي بياخدوها تجاه حياتهم ومستقبلهم بتكون مثل القرارات يلي عملوا فحص الدي ان اي وطلعوا سليمين، وما بتشبه ابدا قرارات يلي عملوا الفحص وطلعوا مصابين. بشكل شبيه واقل دراماتيكيه بشوي، بتجارب اخرى بيخلوا متطوع التجربه يعرف بانه هن الباحثين عندهم تقييم للاي كيو تبعه او لمدى تقييم جاذبيته من قبل بقيه المشاركين، فكان لما يعطوه معلومه مبدئيه ما بتناسب ارتفاع توقعاته، مثلا بيقولوا له انه لما اخترنا شخص عشوائي من المجموعه الكليه كان تقييمه اعلى من تقييمك بالجاذبيه، وهلا الخيار عندك، فينا ما نخبرك بقديش طلعت نتيجه تقييم جاذبيتك، او فينا نخبرك بهالمعلومه وبتاخذ فوقها $10. يقول لهم لا ما بدي، مو بس ما بدي يسمع المعلومه، مستعد يخسر مصاري كرمال ما يسمعها. ولسه في اسباب تانية لها ظاهره، مثل استثمارنا النفسي بالمعلومات الموجوده عندنا مسبقا، واشياء تانية بتلاقيها بالمصادر بوصف الفيديو على اليوتيوب كالعاده. بس هي كلها كانت اسباب تندرج تحت مظله الشعور. بس في مظله اخرى مثيره للاهتمام وهي استراتيجيه اكثر. في عالم بيتجنبوا معلومه معينه لانهم شايفين انه من المحتمل هالمعرفه تاثر على قراراتهم في حال كانت سلبيه، وتخليهم ياخذوا قرار معين، قرار اكس، وهن ما حابين ياخذوا القرار اكس. بيوضحها المثال التالي يلي ممكن انت تحس انه بلامسك شخصيا. شي مره وانت عم تتبع حميه غذائيه وكنت بكافي شوب انت ورفقاتك ورايحين تطلبوا، وعينك على كيك مشتهيها، وبيسالك رفيقك بتحب تعرف كم كالوري بتحوي هالقطعه قبل ما تاكلها؟ في دراسه عملوا فيها هالشي بالضبط، وطلع معهم انه الناس يلي عم يتبعوا حميه اكثر احتمالا بانه يتجنبوا المعلومه يلي بتعطيهم عدد السعرات الحراريه بالكيك مقارنه بالناس يلي ما عم يتبعوا حميه. ولما بعد هيك خبروا الكل على كل حال بعدد الكالوريز بهذا الكيك، يلي عم يتبعوا حميه بالفعل كانوا اقل احتمالا انه ياكلوها. يعني هدول الجماعه ما بدهم يعرفوا المعلومه تبع السعرات الحراريه تبع الكالوريز، لانه بدهم ياكلوا الكيك، وبيعرفوا انه اذا عرفوا عدد الكالوريز بهالكيك ما راح ياكلوها، وهن بدهم ياكلوها، فبشكل استراتيجي بيتجنبوا المعلومه. وهالشيء ممكن يكون بشكل ايجابي، مثلا انه شخص غير مدخن بيعرف بانه النيكوتين بيسبب الادمان، بس نفكر انه مضاره هي كثير عاليه لنقول لهون مثلا، بس في مصدر معلومات بيوضح بانه النيكوتين ضار بس لهون بس مثلا، يعني هو كان مبالغ شوي بمساوئ النيكوتين.
فقد يكون تجنب هالمعلومة بهدف تجنب إعادة تقييم مساوئ التدخين مشان ما يفتح احتمال قدام حاله إنه يصير يدخن. مثل ما قلنا ممكن يكون لها ظاهرة عواقب إيجابية، بس ممكن يكون لها نتائج سلبية طبعا، وأكيد سلفا مخيلتك بدأت ترسم تصور عنها. منها مثلا انتشار الأمراض، كونه في تجارب وضحت بأنه الناس اللي ممكن يكون معهم مرض معدي جنسيا ممكن يمارسوا الانفورميشن افويدنس، وهذا استهتار ما بس بحق نفسهم بل بحق المجتمع. كمان هالظاهرة ممكن تساهم بتعزيز التفكير القطيعي سواء سياسيا أو حتى مهنيا على مستوى الإعلام. ممكن تركيز الناس على القنوات يلي بتقلهم بس اللي حابين يسمعوه، وتجاهلهم للقنوات يلي ممكن تتحدى افكارهم. هذا حافز لهالقنوات ممكن مع الوقت يلعب دوره بانها تصير قنوات ما يطلبه الجمهور، بدل ما تكون قنوات عم تقدم اشياء اكثر موضوعيه. وحتى لو تحدد شوي من افكار بعض المتابعين، هالشيء بيساهم ربما بتطور تفكيرهم. وهلا دردش معي بالتعليقات شوي بهالامور. بيجوز حدا من الناس اللي احتفتهم او عملت لهم هايد على الفيسبوك بزمانك كان هالشيء ممارسه للانفورميشن افويدنس؟ كيف كان اثر هالشيء على المدى الطويل؟ من ضمن الاشكال العديده اللي بتاخذها الظاهره اللي حكينا عنهم اليوم بهالحلقه. شو اكثر واحد صادفته بحياتك اليوميه سواء بحالك ام بالناس حواليك؟ بانتظار نقاشكم مع بعض بالتعليقات، وبذكرك بانه المصادر بوصف الفيديو على اليوتيوب كالعاده، وبانه نشرك لهالفيديو ممكن يساهم بفهم هالظواهر وتخفيف اثرها او انتشارها. وفي معلومه بتمنى انك ما تتجاهلها عمدا ابدا، الا وهي انه هالقناه بحاجه دعمك على patreon.com/ripples. اي مبلغ صغير بالنسبه لك بيعني لي وبيقدم لي كثير. شكرا كثير للناس اللي عم يدعموا اوريدي. فيك تشوف فيديوهات قديمه من ريبلز هون، وبشوفك بالحلقه الجايه. سلام.